اللهم يا رحيم يا رحمن يا حنان يا منان يا ذا المن والشان يا ذا الجود بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الإخوة الكرام، واحدة من أغرب الكائنات في الطبيعة إنها النحلة، تقدم لنا العسل الذي تنتجه بنفسها، تعيش في بيوت تبنيها بنفسها على شكل مسدسات، والشكل المسدس يلغي الفراغات البينية، وقد تقول المربع أيضا يلغي الفراغات البينية، لكن المسدس زواياه منفرجة، وهذا من حكمة الخالق جل جلاله لتخزين العسل. من منا يصدق أن صنع كيلو واحد من العسل يحتاج إلى طيران 400,000 كيلومتر، يعني 10 دورات حول الأرض. صنع كيلو عسل من نحلة واحدة يحتاج إلى طيران 400,000 كيلومتر، أو الله يحتاج إلى أن تقف على 8 ملايين زهرة. صنع الله الذي أتقن كل شيء. وأوحى ربك إلى النحل، يعني وحي النحل وحي غريزة، نعم. تقوم بأعمال معقدة جدا، لا بأمر تكليفي كالإنسان بل بأمر تكويني. إذا وقعت النحلة على زهرة تترك رائحة خاصة تشعر زميلاتها أن هذه الزهرة امتص رحيقها، توفيرا للوقت والجهد. حتى ما تجي وتضيع وقتها أبدا، نحلة توفيرا أخرى. للوقت والجهد. نعم. لكن السؤال الدقيق، كيف تهتدي النحلة إلى حقول الأزهار وإلى مراعيها؟ هناك نحلات مخبرات مستطلعات يبحثن في أماكن بعيدة عن الخلايا إلى مسافة 10 كيلومتر، فإذا عثرن على حقل أزهار أخذن عينة وعدنا بها إلى الخلية وعرضناها على الخبيرات، هل هذا الحقل يستحق أن نطير إليه؟ هناك نحلات مستطلعات كشافات، نعم. تأخذ عينات وتعود إلى الخلية. الآن كيف تستطيع هذه النحلة المخبرة بعد أن جابت السهول والقفار وعادت بمعلومات وبنماذج، نعم. أن تعلم أخواتها أين الحقل؟ الحقيقة النحل يرقص. رقص النحل يعلم بقية النحلات بمكان الأزهار وببعدها وبكثافتها، الجهة والبعد والكثافة. هذه النحلة تطير ترقص بهذا الخط، إذن المسافة باتجاه الشمس، نعم. هذا الخط نحو الأعلى باتجاه الشمس. نعم. نحلة أخرى ترقص باتجاه معاكس، نعم. نحو اتجاه هو عكس الشمس. نحلة ثالثة يمين الشمس أو يسار الشمس، هي باتجاه الشمس. نعم. هذه النحلة ترقص باتجاه الشمس. نعم. وفي نحلة أخرى ترقص باتجاه معاكس للشمس، طبعا رأسها باتجاه السهم، شايف؟ نعم. كيف رأسها نحو الأسفل، إذن بجهة معاكسة للشمس. بينما هناك نحلة ثالثة ترقص بخط متعامد مع اتجاه الشمس، كما في الصورة تماما، بزاوية 90 درجة مع أشعة الشمس. يعني كل واحدة استطلعت مرعى معين. نعم. الثالثة الرابعة بزاوية 45 يسار الشمس. نعم. إذن باتجاه الرقص يتحدد مكان الأزهار. الآن بطريقة لا نعلمها تماما تحدد المسافة، بطريقة ثالثة بحسب تواتر الرقص تحدد الكمية، كثافة الأزهار وكمية أولا الأزهار. اتجاه، ثانيا المسافة، ثالثا الكمية. كله عن طريق الرقص. نعم. يعني أوحى ربك إلى النحل، هذا من وحي الله له، والوحي وحي غريزة. نعم. في شيء آخر، لا يمكن أن تبيت نحلة إلا في خليتها خارج الخلية، لأنها ما لم تذكر كلمة السر تقتل. لكل خلية كلمة سر، وكلمة السر من حين لآخر تبدل.
يعني الحقيقة في نظام اجتماعي بالنحل العقل لا يصدقه. والله أنا ما ذكرت الآن 1% من معلومات دقيقة حول النحل لضيق الوقت طبعا. نعم. طبعا هي طيرانها وهي محملة بالرحيق 30 كيلو بالساعة، طيرانها من دون رحيق 60 كيلومتر بالساعة. ومعظم النحل يعني ينتقل إلى مسافة 10 كيلومتر ليصل إلى الأزهار. نعم. يعني تغدو خماصا نعم. وتعود بطانا. نعم. نعم. وفي يعني في نحلات عاملات، في نحلات للتنظيف، في نحلات للتهوية. نعم. لو دخلت فأرة إلى الخلية ما لحل، تغطى بشمع وكأنك وضعتها في كونسروا. بحنطوها تحنيط كامل. نعم. في نحلات مهمتها تلميع الخلية، في صقل، في تنظيف، وفي صقل، وفي تلميع. الآن هي النحلة جابوا يعني أوعية فيها سكر وجاء النحل إليها بأماكن متعددة. فكل مكان عطوا للنحلة إشارة، في نحلة عطوها نقطة ونحلة خط ونحلة زائد، فعادت هذه النحلات هي عليها خط من مصدر، والنقطة مصدر، والزائد مصدر، فرقصت رقصا معينا. فبعد حين ذهبوا إلى الموقع رأوا عدد كبير من النحل قد أما هذا الموقع. تجارب في منتهى الدقة، يعني وضعت نقطة على نحلة من مصدر معين تماما، والثاني خط والثالثة زائد، فجاءت هذه النحلات إلى مكان الخلية ورقصت رقص يحدد المكان والمسافة والكثافة. فبعد حين ذهبوا إلى هذه الأماكن الثلاثة وجدوا أن النحل قد وصل إلى هذه الأماكن وارتاد هذه الأماكن. نعم. الحقيقة الله عز وجل ذكر النحل في القرآن الكريم: وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي، بياء المؤنث المخاطبة. نعم. والنحل المؤنثة هي التي تجني الرحيق. نعم. وهي إشارة من إشارات القرآن الكريم إلى ذلك. وأوحى ربك أن اتخذي، ياء المؤنث المخاطبة. نعم. فالحقيقة الحديث عن النحل حديث طويل وفي شيء لا يصدق. والنبي عليه الصلاة والسلام ما من شيء يعني خلقه الله إلا وله وظيفتان. نظر إلى الهلال قال: هلال خير ورشد. يعني خير ننتفع به في الدنيا ويرشدنا إلى ربنا. فكل شيء الله خلقه له وظيفتان: وظيفة إرشادية إلى الله، وظيفة نفعية. العالم الغربي اكتفى بالوظيفة النفعية، والمؤمنون أضافوا إلى الوظيفة النفعية الوظيفة الإرشادية. فكان النحل يعني درسا بليغا لتعظيم الله عز وجل. يعني الذي لم يأكل العسل في حياته لكنه قرأ كتاب عن العسل وبكى خشوعا حقق الهدف الأكبر من خلق العسل. والذي أكل عسلا حتى انفجر بالتعبير العامي ولم يفكر في عظمة الخالق عطل الهدف الأكبر من وجود العسل. يعني الحقيقة وفي الأرض آيات للموقنين. وكما أقول دائما: التفكر في خلق السماوات والأرض أقصر طريق نصل به إلى الله، وأوسع باب ندخل منه على الله، لأنه يضعنا وجها لوجه أمام عظمة الله عز وجل تبارك وتعالى. يعني كل هذا الشيء الذي نراه، هذه الدقة، هذا الإتقان، نعم. هذا العالم الذي لا يوجد فيه نعم. فطور، إنما يدل على عظمة الخالق. نعم. وأن مهندسا من وراء هذا نعم. الكون نعم. أبدع هذا الصنع. نعم. ولم يأتي مصادفة. نعم. ولم يأتي بالتطور، ولم يأتي عن طريق يعني اجتماع مادتين لا حياة فيهما ونشأ الخلق هكذا بهذا الانتظام كما مر معنا. نعم. في حلقات يعني سابقة. إذا كانت الذات الإلهية لا تدركها العقول، لا تدركها الأبصار، لكن العقول تصل إليها من خلال خلقه. نعم. اللهم يا رحيم يا رحمن، يا حنان يا منان، يا ذا المن والشان، يا ذا الجود والإحسان.